بسم الله الرحمن الرحيم. أبنائي طلبة وطلبات ميدل 1 مدارس اللغات، أهلا وسهلا بكم مع أول جزء من الفاينل ريفيجن على منهج الألجبرا إن شاء الله بإذن الله. هنحاول بقدر الإمكان إن احنا نغطي أكبر جزء ممكن من الامتحانات خلال الفترة الجاية إن شاء الله، ونتمنى في البداية إن شاء الله بإذن الله كده التوفيق. نشوف كده عندنا أول موديل في كتاب المدرسة عندنا بيقول إيه. احنا دلوقتي هنشتغل في موديل نمبر 1 في السكول بوك بالنسبة للألجبرا طبعا. أول سؤال كان عندنا بيقول لي complete number 1 2 and 1 over 5 times dots equals 1. لو أنا عندي two rational numbers their product equals 1. معنى كده إن the first number is the multiplicative inverse of the second number. The first number is the multiplicative inverse of the second number عشان البرودكت يديني 1. فلو عندي 2 and 1 over 5 بقول times dots equals 1، يبقى النمبر ده كام؟ النمبر اللي هنا ده هيكون the multiplicative inverse of 2 and 1 over 5. طيب 2 and 1 over 5 لو انا حاولت ان انا احوله ل fractions 2 and 1 over 5 equals الفراكشن denominator هنا 5 زي ما هي، حول 2 times 5 equals 10 10 plus 1 equals 11. معنى كده ان الفيرست fraction هنا كان 11 over 5. يبقى السكند fraction هنا is the multiplicative inverse of 11 over 5 اللي هو 5 over 11. معنى كده ان الإجابة في نمبر 1 هتبقى 5 over 11. تعال نشوف نمبر 2. If the order of the median of the set of values is the 14th, then the number of these values equals dots. If the order، هو ما قاليش هنا الميديان هو equal كام، ده بيتكلم عن الاوردر. اتفقنا قبل كده قلنا بناخد ايه؟ بناخد النمبر اللي هو فيه بتاع الاوردر ده بنعمله times 2 وماينس 1. فاقول هنا ال 14 times 2 minus 1. 14 times 2 equals 20 28 28 minus 1 equals كام؟ equals 23. يبقى الإجابة عندنا هنا في نمبر 2 هتبقى 23. نمبر 3 0.18 minus 30% equals dots. ناس كتير طبعا جدا ممكن تستخدم كالكوليتر وموضوع سهل جدا ما فيهوش أي مشكلة خالص. طيب نمبر 4 7x power 3y power 2 times dots equals 21x power 3y power 5. الفكرة هنا عندي إن 2 terms the product of 2 terms equals 21x power 3y power 5. فأنا عندي طريقتين. في واحد يقول 7 times dots equals 21 هيديني 3، و x power 3 times dots equal x power 3 هي معنى كده إنه عمل times 1 فمش هكتب حاجة. فعندي هنا الأول 7 times 3 هيديني 21. x power 3 خرجت هي x power 3 زي ما هي فما عملتش أي حاجة. طب y power 2 times كام يديني y power 5؟ تمام، هتبقى y power 3. لأن طبعا في حالة البرودكت أو في حالة التايمز بنعمل إيه؟ بنعمل adding للباورز عشان يبقى 2 plus 3 equals كام؟ equals 5. واحد تاني يقول لا والله أنا هشتغل بالديفيجن. إزاي بالديفيجن؟ حولت 21 divided by 7 هيديني 3، و x power 3 divided by x power 3 cancelled. y power 5 divided by y power 2 يديني y power 3. هي نفس النتيجة. نمبر 5 2x minus 3 times x plus 5 equals 2x power 2 plus dots minus 15. الفكرة هنا إن أنا عندي 2 brackets التايمز أو البرودكت بتاعهم لازم يديني هنا تراينوميال. تراينوميال يعني إيه؟ يعني expression في 3 terms 1 2 3 اللي هو الفيرست تيرم واللاست تيرم والميدل تيرم. هو جايب لي الفيرست تيرم واللاست تيرم. طب اللي فاضل لي أنا إيه؟ فاضل لي الميدل تيرم. بجيب الميدل تيرم إزاي؟ بنعمل ايه؟ بناخد ال 2 brackets اللي هو 2x minus 3 times x plus 5 ونشتغل على الاكستريمز والمينز. ازاي الكلام ده؟ نشوف مع بعض. عندي 2x minus 3 times x plus 5. الفكرة هنا في ايه؟ ان انا هاخد الاكستريمز the product of extremes اللي هم مين؟ اللي هم 2x times 5 هيديني 10x. وبعدين هاخد المينز مع بعض اللي هو نيجاتيف 3 تايمز اكس. نيجاتيف 3 تايمز اكس يديني نيجاتيف 3 اكس. طيب يبقى لو احنا عملنا هنا adding between them هيبقى عندي 10x minus 3x يديني كام؟ هيديني 7x. وبالتالي يبقى الإجابة عندنا هنا في الميدل تيرم هتكون 3x. بكده يبقى احنا خلصنا question number 1. نبدأ نشوف كده number 2.
choose the correct answer. Number 1. The rational number that lies one third of the way between 8 and 12 from the smaller is dots. لو نفتكر مع بعض كده، لو انا عندي عايز اجيب النمبر ده rational number موجود في مكان معين between 8 and 12 from the smaller number، عندي رول بشتغل بيها اللي هي ايه؟ نفتكرها كده مع بعض. كان بيقول لي ايه؟ the rational number equals the smaller. طب ما هو قال لي from the smaller يبقى هو لي the smaller plus the ratio times the distance between the two numbers. طيب the smaller number هنا اللي هو كام؟ اللي هو 8 plus the ratio موجودة في المسألة الريشيو اللي هي كام؟ اللي هي third اللي هي 1 over 3 times the distance between the two numbers. The distance عبارة عن ايه؟ عبارة عن the absolute value of the greatest number minus the smallest number or the smallest number minus the greatest number. مش هيفرق لأن طالما خدنا الابسولوت فاليو فكده كده النمبر أو الناتج هيطلع بوزيتيف، فمش هيفرق معايا هاخد مين الأول، مش مشكلة. ممكن أقول 8 minus 12 ونحسب الكلام ده بمنتهى السهولة. هيبقى عندي 8 plus 1 over 3 times 8 the absolute value of 8 minus 14 هيديني كام؟ هيديني 4، وبالتالي الناتج النهائي هيبقى عندنا كام؟ هنحسب الناتج اللي كده عندنا 8 plus 1 over 3 1 over 3 times 4 equals 28 over 3. يبقى عندي هنا الناتج النهائي هيبقى 28 over 3. طيب 28 over 3 مش موجود في من ضمن التشويس اللي عندي. ده عندي 8 and 1 over 3 وهنا 10 وهنا 9 and 1 over 3 وهنا 10 and 2 over 3. انهي اجابه منهم اللي 28 over 3؟ هنشوف انهي اجابه منهم. موضوع بسيط جدا. ممكن ادوس على شيفت اس دي هيحول لي الفراكشن ده لميكسد نمبر، وبالتالي الاجابه عندنا هتكون ايه؟ هتكون نمبر سي اللي هي 9 and 1 over 3. لو جربنا كده 9 times 3 يديني 27 plus 1 equals 28. يبقى الناتج النهائي هنا يبقى 28 over 3، وبالتالي يبقى هنختار نمبر سي. يبقى الاجابه هنا عندنا هتكون نمبر كام؟ نمبر سي. نشوف كده السؤال نمبر 2 بيقول لي ايه. نمبر 2 if the mode of the values 7 5 x plus 4 5 7 is 5. طيب هو السؤال هنا is دي كده عايدة على مين؟ is بيقول لي هنا if the mode of the values is 5، يبقى ال 5 ده هو مين؟ هو المود. then x equals dots، يبقى the most common value هي مين؟ هي ال 5. تعال نشوف هنا 7 is repeated 2 times وال 5 كمان is repeated 2 times، ولكن بيقول لي هنا المود is 5، معنى كده ان ال 5 لازم تبقى repeated اكتر من ال 7. يبقى لازم ال x plus 4 دي لازم تكون هي equals 5 عشان تبقى ال 5 متكررة اكتر منين؟ طيب معنى كده ان x plus 4 دي equals 5، وبالتالي يبقى انا هقول x plus 4 equals 5. طيب انا عايز اتخلص من البوزيتيف 4 دي، يبقى هحركها to the right hand side in a different sign، وبالتالي بقت ال x equals كام؟ equals 5 minus 4 يعني equals كام؟ equals 1. وبالتالي يبقى لازم اختار الاجابه بتاعتي ان x equals كام؟ equals 1. يبقى هنروح لنمبر A ونختار الاجابه تبقى 1. نشوف السؤال اللي بعده. نمبر 3 بيقول لي هنا if triangle plus square equals 20 و 2 triangles plus square equals 35 then triangle equals dots. سؤال بسيط جدا جدا وبنسميه كده accumulative، من ضمن الاكيوميليتيف سكيلز، مهارات حضرتك درستها في السنين اللي فاتت. ان triangle plus 20 triangle plus 20 دي اللي هي مكان التراينجل بلس السكوير شلتهم وحطيت مكانهم، بيكون اشيل دول كده واحط مكانهم كام؟ 20. الكلام ده ايكوالز كام؟ ايكوالز 35. ده موضوع بتاع جونيور يعني خالص. يبقى معنى كده ان التراينجل ده ايكوالز كام؟ ايكوالز 35 minus 20. يبقى التراينجل هيبقى ايكوالز 35 minus 20 هيديني كام؟ هيديني 15. وبالتالي يبقى احنا نختار هنا الاجابه بتاعتنا اللي هي نمبر A اللي هي فيها كام؟ 15. نشوف السؤال اللي بعده.
Number 4 بيقول لي the arithmetic mean of the values 1 6 4 8 6 is dots. طيب احنا عندنا رول نقدر نحسب بيه الارثمتيك مين. كنا بنقول عليه ايه؟ المين ده equals ايه؟ equals the sum of values over the number of values. يبقى the sum of values over the number of values. يبقى الكلام ده equals the sum of these values is 1 plus 6 plus 4 plus 8 plus 6. 1 plus 6 plus 4 plus 8 plus 6 over the number of the values 1 2 3 4 5 5 values. يبقى الكلام ده equals كده عندنا 7 plus 4 equals 11 11 plus 14 equals 25 25 divided by 5 equals 5. يبقى الإجابة عندنا هتكون 5. يبقى هنختار number B. يبقى الإجابة الصحيحة هتكون number B. نشوف السؤال اللي بعده. Number 5 بيقول لي if 2 over 5x equals 10 then 3 over 5x equals dots. عشان اجيب 3 over 5x يبقى لازم يكون عندي الفاليو بتاعت الاكس. طب انا اجيب الفاليو بتاعت الاكس ازاي؟ دي بيقول هنا 2 over 5 times x equal 10. 2 over 5 times x equals 10. انا عايز اجيب الاكس، يعني لازم اتخلص من 2 over 5. يبقى لو خدنا دي بداية المسألة عندنا بيقول لي 2 over 5 x equals 10. 2 over 5x معناها 2 over 5 times x. يبقى لازم اتخلص من دي. لو دي times هوديها الرايت هاند سايد هتبقى ايه؟ لازم اعكس الاوبريشن. هنا الاوبريشن كانت تايمز، يبقى لما اديها للسايد التاني هتروح ديفيجن. معنى كده ان الاكس في الحاله دي بقت equals ايه؟ equals 10 divided by 2 over 5 اللي هي equals كام بقى؟ 10 divided by 2 over 5 هيديني كام؟ هيديني 25. هيديني 25. معنى كده ان الاكس equals 25. طب هو ما كانش عايز اكس، ده هو كان عايز 3 over 5x. يبقى هو 3 over 5x الكلام ده equals 3 over 5 times الاكس دي هنشيلها ونحط مكانها كام بقى؟ 25. يطلع عندي كام ناتج كام بقى؟ هيطلع ناتج عندنا 15. وبالتالي بقى هنختار الإجابة number B اللي هي 15. نشوف السؤال اللي بعده. number 6 بيقول لي 0.7 plus 0.3 بس دي recurring decimal. recurring معناها ايه؟ دي مش معناها 0.3 بس، لا دي معناها 0.33333. طب انا هتصرف فيها ازاي دي؟ اولا يا اما اخلي ده طبعا لازم احول ده لفراكشن، وهحول كمان ال 0.7 لفراكشن. موضوع بسيط جدا جدا. يبقى انا ممكن اقول ان 0.3 recurring سوري يبقى انا ممكن اقول ان 0.3 recurring الكلام ده equals بالكالكوليتر كده هنعمل ايه؟ 0.3333 املى بيها الشاشه كلها واقول equals الناتج ده هيديني 1 over 3. وبالتالي بقى الناتج عندنا 0.7 plus 1 over 3. اقدر اجيب الكلام ده بالكالكوليتر. الموضوع بسيط جدا جدا ما فيهوش اي مشكله خالص. والاجابه بتاعتنا هتبقى 1 and 1 over 30. 1 and 1 over 30. نشوف السؤال الثالث بيقول لنا ايه. Number 3A subtract 5x power 2 plus y power 2 minus 3x plus y from 6x power 2 minus 2xy plus 3y power 2. موضوع السبتراكشن من الموضوعات المهمة جدا جدا، عشان يعني موضوع اختلاف الساينز بيفرق كتير جدا معانا في المسألة وفي الدرجة اللي ممكن ناخدها. من ضمن الحاجات المهمة جدا جدا لازم ناخد بالنا منها ان subtract from بتخليني اعمل ايه؟ باخد السكند fraction. موضوع السبتراكشن لما يقول لي هنا subtract from معنى كده انا باخد السكند expression minus the first expression. يبقى لازم ابدا بالسكند expression الاول اللي هو عباره عن 6x power 2 minus 2xy plus 3y power 2 واحط تحتيه الفيرست expression، ولكن كل ترم لازم يتحط تحت الترم اللي زيه. يعني لازم احط اللايك تيرمز تحت بعض. فده 5x باور 2 لازم احط هنا 5x باور 2، y باور 2 هينزل تحت y باور 2، xy هينزل تحت xy، وال1 مفيش زيها هنا في الاكسبريشن اللي فوق فهحطها لوحدها هنا بره. ولكن مع الوضع في الاعتبار اني بغير
في اي مساله سبتراكشن لازم اغير كل الساينز بتاعت الاكسبريشن اللي تحت. تاني، في مسائل السبتراكشن كلها بجميع انواعها، يعني اقصد ايا كان اللفظ اللي بيتقال subtract from, increase of, decrease, the expression should be added to, should be subtracted from and so on. ايا كانت الصيغه بتاعت السؤال، كل الاكسبريشنز اللي تحت لازم نغير الساينز بتاعته. يعني لو ده 5x باور 2، والله لا، انا هحطه هنا نيجاتيف 5x باور 2. تمام؟ طيب عندي هنا positive y باور 2، لا دي هتبقى نيجاتيف y باور 2 وهتنزل تحت اللي شبهها، ادي نيجاتيف y باور 2. طيب عندي هنا نيجاتيف 3xy، ادي الاكس واي هتنزل تحت xy ولكن بنغير الساين فهتبقى positive 3xy. طيب عندنا هنا كمان positive 1، ما فيش حاجه شبهها فوق، يبقى هنقول positive 1 دي كده لوحدها. تمام؟ لغايه كده نبدا بقى نعمل ايه؟ نشتغل على الساينز الجديده. 6x باور 2 minus 5x باور 2 هيديني 1x باور 2، واحنا اتفقنا ان 1 لما يكون كوفيشنت مش بكتبه. نيجاتيف 2xy بلس 3xy، نيجاتيف 2 بلس 3 هيديني بوزيتيف 1xy، ما بيتكتبش برضو ال 1. عندي هنا بوزيتيف 3 ماينس 1، طبعا طالما هنا في مفيش حاجه هنا قدام الواي باور 2 يبقى معناها الكوفيشنت نيجاتيف 1، يبقى بوزيتيف 3 ماينس 1 هيديني بوزيتيف 2y باور 2، والبوزيتيف 1 مفيش حاجه فوقها هنا يبقى هتنزل بوزيتيف 1 زي ما هي، وبالتالي يبقى الناتج بتاعنا هيكون x باور 2 بلس xy بلس y باور 2، اسف 2y باور 2 بلس 1. نشوف السؤال اللي بعده. Number B. Use the distribution property to find the value of 27 over 16 times 11 over 7 plus 27 over 16 times 11 over 7 minus 27 over 16 times 6 over 7. مسائل الديستريبيوشن أول خطوة فيها لازم نتأكد إن كل two numbers في بينهم علامة times. هنا اتأكدنا إن two numbers أو two fractions دول في بينهم times، two numbers اللي بعدهم في بينهم times، two numbers اللي بعدهم كمان في بينهم times. في بعض الأحيان بيجيب لي آخر واحد، وغالبا بيكون آخر واحد النمبر بس مفيش تايمز أي حاجة جنبه، يبقى مثلا هنقول 27 over 16. في الحالة دي بعمل تايمز 1 وبشتغل مسألتي عادي جدا. تمام؟ طيب الخطوة اللي بعد كده هنعمل إيه؟ هناخد الريبيتد نمبر اللي هو 27 over 16 مرة واحدة. يبقى هقول الكلام ده equals أدي 27 over 16 وهقول إيه times وأوبن براكت. إحنا خدنا الريبيتد نمبر اللي هو 27 over 16، فممكن أكنسل ال 27 over 16 من هنا ومن هنا ومن هنا واكتب الباقي. بقى عندي هنا 11 over 7، الفيرست فراكشن هيبقى 11 over 7، وبعدين قابلتني علامة بلس. الفراكشن التاني برضو هتقابلني 11 over 7، وبعدين قابلتنا علامة ماينس 6 over 7. close the bracket. الكلام ده equals. احنا بنشتغل بستيبس، يبقى حضرتك مش لازم على الكالكوليتر تجيبها مرة واحدة، لا ممكن أقول إيه؟ هقول برضو 27 over 16 times، ونحسب الكلام ده بالكالكوليتر. عندي هنا 11 plus 11 22، 22 minus 16 هيديني 16، وبالتالي الناتج هنا هيبقى 16 over 7. الخطوة اللي بعدها وزي ما حضرتك شايف equal تحت equal. خليك منظم في الإجابات على قد ما تقدر، لأنه ده يبقى في مصلحتك واحنا بنصحح الامتحانات. بنقابل حاجات بصراحة يعني بتزعلنا جدا جدا جدا، طلبة مهملة جدا في موضوع الحل وتنظيم الحل. الموضوع ده مهم قوي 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 لمصلحتك قبل أي حد. أنا عندي هنا 16 وعندي هنا 16، في الدينومينيتور ودي في النيوميريتور والبي كانسلد، والناتج النهائي هيبقى عندي 27 over 7. نشوف اللي بعده. Number 4E. Simplify to the simplest form 2x minus 3 times 2x plus 3 plus 7. Then calculate the numerical value of the result when x equals negative 1. السؤال هنا يعني هنقسمه جزئين. الجزء الأولاني إن احنا نعمل simplifying، هنعمل simplify الأول، وبعد كده نبقى نجيب ال numerical value of the result لما تكون ال x equals negative 1. نشوف الأول simplifying هنعمله إزاي. أنا بيكون عندي 2 brackets بالشكل ده، أدي 2x minus 3 times 2x plus 3 plus 7. الكلام ده equals. التو brackets هنا يعني هما شبه بعض بالظبط فيما عدا الساين اللي بينهم، دي نيجاتيف ودي بوزيتيف، فده يخليني افتكر ان انا عندي 2 binomials.
البرودكت بتاعهم هيديني هنا يديني باينوميال. الباينوميال او يعني اكسبريشن فيه تو تيرمز. التو تيرمز دول عباره عن ايه؟ the first times the first 2x times 2x هيديني 4x power 2 وبعدين نيجاتيف تايمز بوزيتيف هيديني نيجاتيف و3 times 3 هيديني كام؟ هيديني 9 ونكمل بعد كده بلس 7 يبقى الناتج النهائي هيكون 4x power 2 وانا عندي دول طبعا دول لايك تيرمز لان دول الاثنين absolute values فعندي هنا نيجاتيف 9 بلس 7 هيديني نيجاتيف 2. ده كده الناتج بتاع simplifying. بعد كده قال لي then calculate the numerical value of the result when x equals negative 1. يعني بيقول لحضرتك هتشيل الاكس وهتحط مكانها كام؟ نيجاتيف 1. replace x with negative 1. يبقى هقول هنا the value equals ادي 4 هشيل الاكس دي واحط مكانها نيجاتيف 1 between brackets والبراكت ده عليه باور 2 وبعدين minus 2 يبقى الناتج النهائي هيكون 4 times 1 لأن نيجاتيف 1 باور 2 equals 1 4 times 1 equals 4 4 minus 2 equals كام؟ equals 2. نشوف اللي بعده. Number B بيقول لي find 3 rational numbers between 1 over 2 and 1 over 3. 1 over 2 and 1 over 3. الناس بتتلخبط بين السؤال ده وبين السؤال اللي هو find the number lies halfway أو 1/3 the way أو 1/5 the way and so on. ده ناخد بالنا كويس جدا من الفرق بين السؤالين. هنا السؤال ده بيقول لي find 3 rational numbers lie between 1 over 2 and 1 over 3. هبدأ بالنمبر الصغير عندنا اللي هو 1 over 3 وهبعد شوية كده عندي هنا 1 over 2. هحاول في أول خطوة عندنا إن احنا نخلي التو denominators زي بعض. فهعمل إيه؟ هنيجي عند الدينومينيتور 3 وهعمله تايمز 2 up and down. يعني الفراكشن الأولاني هنعمل له إيه؟ هنعمل له تايمز 2 up and down. يبقى هنا تايمز 2 وفوق كمان عندي تايمز 2. ونيجي للدينومينيتور الثاني اللي هو 2 هنعمله إيه؟ تايمز 3. يبقى الفراكشن ده كله هنعمله تايمز 3 up and down. تايمز 3 وهنا تايمز 3. وبالتالي الناتج هنا هيكون الدينومينيتور 6 والنيوميريتور 1 times 2 equals 2. نروح لنمبر 2 هيبقى عندي 2 times 3 equals 6 1 times 3 equals 3. طب هل في numbers between 2 and 3؟ لا مفيش. مش هقدر اجيب numbers between 2 and 3. امال اعمل ايه؟ في الحالة دي بعمل ايه؟ بحط هنا 0 وهنا 0 وهنا 0 وهنا 0. فالنمبرز بدل ما كانت 2 over 6 and 3 over 6 بقت 20 over 60 and 30 over 60. في الحالة دي أقدر إن أنا أدخل بقى 3 rational numbers زي ما أنا عايز between 20 over 60 and 30 over 60. طبعا الدينومينيتورز مش هيتغير اللي بقى دي 60 و60 ودي 60. ما بين ال 20 وال 30 اختار بقى أي 3 rational أي numbers تعجبني زي مثلا 23 24 29 and so on. يستحسن طبعا في الخطوه الاخيره ان حضرتك تعمل سمبليفاينج لكل نمبرز. لو هي ينفع في الكالكوليتر تعملها سمبليفاينج يبقى الافضل ان انا اجيب النمبرز بالسمبلست فورم. يبقى ممكن احط كل نمبر من دول على الكالكوليتر واشوف اذا كان في سمبليفاينج هنعمله. تمام. شوف السؤال اللي بعده نمبر 5. مشكله الديفيجن. الطلبه ما بتحبش مساله اللونج ديفيجن من هم كانوا في جونيور 4 وجونيور 5 لما كانوا بياخدوا لونج ديفيجن مع النمبرز. لا ده المره دي كمان بقى اللونج ديفيجن بقت في الاكسبريشنز فالموضوع بقى صعب شويه. انما لو احنا مشينا في المساله واحده واحده وبالراحه كده ويعني واخدين بالنا بنعمل ايه بالظبط الموضوع هيبقى في منتهى السهوله ومفيش اي مشكله وهتاخد الفول مارك في السؤال ده ان شاء الله. بيقول لي السؤال ايه؟ divide 2x power 3 plus 3x power 2 minus 4x minus 6 by 2x plus 3. ايه اللي عرفني ان هنا دي long division؟ ان بعد كلمه باي لقيت عندي expression وبالتالي بقت النتيجه هنا او المساله بقت عباره عن ايه؟ بقت expression divided by expression. يبقى دي لازم تمشي long division لان في بعض الاحيان هنشوف في موديل نمبر 2 جايب لي مساله division برضه ولكن expression divided by term. طيب الناس برضه بتسال كتير او بيبقوا مش عارفين ايه الموضوع بتاع where x doesn't equal negative 3 over 2. المفروض ان احنا في الراشونال نمبرز عارفين
ان ما ينفعش في الدينومينيتور نحط 0. فهنا بيقول لي خلي بالك ان الاكس دي ما ينفعش نحطها بنيجاتيف 3 اوفر 2، وعشان ما يبقاش ايه، ما يبقاش النمبر ده كده بزيرو، لان ما ينفعش اعمل ديفايدد باي 0. فهي الفكره كلها انه بيديني هنا شرط بيقول لي ان الاكس doesn't equal negative 3 over 2، هي غير مؤثره في حل المساله، لكن هنا بيقول لك ان انا اديت لك مساله بس خلي بالك ده ما هواش 0، مش هيطلع 0 لان الاكس باي نمبر except negative 3 over 2، لكن هي ملهاش تاثير في حل المساله. طيب هنعمل ايه؟ علامه اللونج ديفيجن بتاعتنا اهي. الفيرست اكسبريشن هنحطه هنا مرتب، لازم نعمله arrangement from the greatest power to the smallest power. عندي هنا power 3 وبعدين power 2 وبعدين power 1 وبعدين مفيش power اصلا، مفيش اكسات اصلا، كانها power 0. يبقى احنا كده ماشيين تمام، هي مرتبه x power 3 x power 2 x power 1 وهنا x power 0 اللي هو الابسولوت فاليو يعني. طيب تعالى كده نكتب الكلام ده. يبقى عندي هنا 2x power ايه؟ power 3 plus 3x power 2 minus 4x minus 6. ادي كده الفيرست اكسبريشن. السكند اكسبريشن اللي هو 2x plus 3 هنكتبه هنا، ادي 2x plus 3، والناتج بتاع الديفيجن اللي هو الكوشنت هيتكتب هنا فوق. المسألة بتاعتنا بتتم بثلاث مراحل. المرحلة الأولى بتبقى دي، المرحلة الثانية m، المرحلة الثالثة s. الدي اللي هي ديفيجن، الام مالتيبليكيشن، والاس سبتراكشن. بنعمل الثلاث مراحل لغايه ما نوصل للناتج النهائي. هيبقى عندنا كام؟ هيبقى عندنا 0. ومجرد ما وصلت للزيرو كده المساله بتبقى انتهت. تعال نشوف كده نمبر 1 هنعمل الديفيجن ازاي. مالناش دعوه بكل الاكسبريشن ده، انا كل اللي يهمني فيه الفيرست اكسبريشن، ولا ليني دعوه برضه بكل الاكسبريشن ده، كل اللي يهمني فيه الفيرست تيرم. الاكسبريشن ده كله اللي يهمني فيه هو الفيرست تيرم، والاكسبريشن برضه ده اللي يهمني فيه الفيرست تيرم. يبقى هنعمل ايه؟ هناخد الفيرست تيرم divided by the first term. 2x power 3 divided by 2x equals كام؟ equal x power 2. 2x power 3 divided by 2x، 2 cancelled مع 2، و x power 3 divided by x هيديني x power 2. كده احنا عملنا ايه؟ كده احنا عملنا المرحلة الأولى هي الديفيجن. تعال نشوف الخطوة اللي بعد كده اللي هي المالتيبليكيشن. هناخد الناتج اللي هو الكوشنت ده نعمل له ايه؟ times the divisor، يعني times الاكسبريشن ده. هقول x power 2 times 2x يديني 2x power 3، هحط الناتج هنا هيبقى 2x power 3، وبعدين positive times positive هيديني positive 3 times x power 2 هيديني 3x power 2. ونعمل ايه بعد كده؟ بنغير كل الساينز اللي تحت لان هعمل subtraction. احنا كده خلصنا المالتيبليكيشن وبعد كده بنعمل subtraction. السبتراكشن معناه ايه؟ معناه بنغير الساينز اللي تحت كلها. تمام؟ يبقى هنغير الساينز كلها اللي تحت، ده بوزيتيف هنخليه نيجاتيف، وده بوزيتيف هنخليه برضو نيجاتيف. طيب 2x power 3 minus 2x power 3 cancelled، و 3x power 2 minus 3x power 2 برضو cancelled. هيتبقى عندي ايه؟ هيتبقى عندي نيجاتيف 4x، وانزل بعدها كمان ماينس كام؟ ماينس 6. الثلاث خطوات اللي احنا عملناهم في الاول هنكررهم تاني مع الاكسبريشن الجديد اللي ظهر لنا اللي هو نيجاتيف 4x ماينس 6. فهنقول ايه؟ هناخد الفيرست اكسبريشن divided by the first هناخد الفيرست تيرم divided by the first term. negative divided by positive equals negative. 4x divided by 2x يديني 2. طيب negative 2 اللي ظهرت دي هنعملها times 2x plus 3. negative times positive equal negative. 2 times 2x يديني 4x، و negative times positive equal negative، و 2 times 3 يديني كام؟ هيديني 6. هنخش برضه على المرحله اللي بعد كده اللي احنا بنعمل ايه؟ بنغير كل الساينز اللي تحت. يبقى دي نيجاتيف هنخليها بوزيتيف، ودي نيجاتيف هنخليها بوزيتيف. ده بقى نيجاتيف 4x بلس 4x كانسلد، ونيجاتيف 6 بلس 6 برضه كانسلد. يبقى الناتج هيديني كام؟ هيديني 0. ويبقى احنا كده حصلنا على الناتج بتاع الديفيجن اللي هو الكوشنت اللي هو x باور 2 ماينس كام؟ ماينس ال 2. نشوف المسألة اللي بعدها. Number B. The following table shows جهاز marks in mathematics exam in 6 months في أكتوبر ونوفمبر وديسمبر وفبراير ومارش وأبريل. وبيقول لي هنا find the arithmetic mean of the marks. احنا اتفقنا في بداية الامتحان واحنا بنحل قلنا ايه؟
ان انا عندي رول بنحسب بيها الارثمتيك مين، كانت بتقول ايه؟ ان المين ده equals ايه؟ ها equals the sum of values over the number of values. يبقى الناتج هيساوي ايه بقى؟ 30 plus 35 plus 42 plus 37 plus 44 plus 50 divided by the number of the marks 1 2 3 4 5 6. يبقى هقول 30 plus 35 plus 42 plus 37 plus 44 plus 50 over the number of them 1 2 3 4 5 6 divided by 6 ونحسب الكلام ده بالكالكوليتر. وبكده يبقى احنا انتهينا من موديل 1 في الالجبرا في كتاب المدرسه ان شاء الله. وتباعا باذن الله تابعوا معايا الفيديوهات، وان شاء الله باذن الله هنوصل لاكبر عدد ممكن من الفيديوهات اللي نقدر ان احنا نحل فيها امتحانات على قد ما نقدر باذن الله. ونتمنى لكم التوفيق ان شاء الله باذن الله كلكم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.